résoudre dans R. Exercice 1. رسمتو ليا مزيان باش تشوف اللي خرج راه مزيان وحاول اللي دار شي خطأ ما يعاودوش. résoudre dans R. حل في R. قال لك حل في R. تابعوا معايا. هذه إيكواسيون عادية. x carré plus x moins 2 égale 0. هذه إيكواسيون عادية تخدم بدالتا. عندنا حنا دلتا بي او كاري موان 4 AC. بحال كتخدم تحط في الجناب A يبقى سي A هي واحد اللي مضربة في إكس كاري، بي هي اللي مضربة في إكس هي واحد، سي اللي مفيهاش إكس هي موان دو. دونك ملي غنعوض غتولي بي أو كاري يعني واحد أو كاري موان 4 فوا أ يعني أن فوا سي يعني موان دو، غتولي هي واحد. الموان في هاد الموان هادي غتعطيك بلوس 4 في واحد هي 4 في 2 هي 8 هي 9 و9 نومبر بوزيتيف supérieur à 0. Donc l'équation admet deux solutions. Admet deux solutions. Dans R. المعادلة لها حلان في R. x1 au moins p moins racine de delta sur 2a. Moins p, moins a, moins racine de delta, racine de 9 est 3 sur 2a, 2 fois 1 est 2, attaquer moins 4 sur 2 est 2, moins 2. هذه x1 هذه x1. بالنسبة ل x2 غتولي moins p plus racine de delta sur 2a. يعني غتولي moins 1 plus racine de 9 هي 3 sur 2 هي 2 sur 2 هي 1. دونك لا سوليسيون الحلول هما moins 2 et 1. بطبيعة الحال ما عطاوك المعادلة بسيطة نخدموا بها هكا على أساس باش نخدموا بها في حوايج أخرى. بالتالي المهم قال لك اون ديدوير. انت عاد قال لك اون ديدوير عرف غتخدم بشي حاجه هذه الحلول. المهم غتخدم بهادشي. سمعوني مزيان. دونك اون ديدوير يستنتج حلول المعادله اون ديدوير لي سوليسيون دو ليكواسيون x pour x plus 1 moins 2 x pour moins x égale 0. هذه درت معكم البارح قلت لكم كاين جوج طرق دو ميثود. يا غتهبط ليكسبونونسيال هاد x pour moins x ترجعها هي جوج على x pour x وتوحد المقام. وقلت لكم الطريقه الاخرى اللي نصحتكم بها ان شي ايكواسيون شي معادله الا بانت لكم x بو x و x بو مو x بجوج خاصك ترجعوا فاريابل واحد. يعني اش غدير؟ غتضرب هاد الطرف في الاكس بو وغتضرب هاد الطرف في الاكسبونونسيال اكس. ديما ضرب في الاكسبونونسيال اكس. علم التقنيات. اش غندير؟ غتشد هاد الطرف غتضربو في x بو x. راه فاكتور كتب هذا x بو x بلس 1 موان 2 x بو موان x ايغال 0 حتى هو غنضربو في x بو x. شنو درت؟ ضربت هاد الطرف في اكس بو اكس وهاد الطرف كامل في اكس بو اكس. هاو بحال ما درت والو. دابا هنا زيرو في هاد اكس بو اكس غتعطيني زيرو. هاي صافي زيرو في اي حاجه راه زيرو. بقات لي هنا غنشر اكس بو اكس في اكس بو اكس هي اكس بو اكس او كاري. اكس بو اكس واحد هي بلس اكس بو اكس. شوفوا معايا اكس بو اكس موان 2 اكس بو اكس هي موان 2. حيت البارح قلت لكم الا شدا عندك اكس بو اكس في اكس بو موان اكس راه هي اكسبونسيال غتجمع اكس مع موان اكس غتعطيك هي اكس بو زيرو و اكس بو زيرو هي واحد. يعني الا ضربتي اكس بو اكس في اكس بو موان اكس راه هي واحد. اللي غتضرب في موان 2 راه غتبقى نيت موان 2. دابا ولات عندي ايكواسيون باينه مقاده شويه مقاده نقدر نقادها. هنا ملي كيتبان لكم الاوكاري ديما كدير شونجمون فاريابل. يعني كدير اون بوز نضع هذيك الاكس بو اكس سمي كون اكس ولا التيوري سمي اللي بغيتي. ملي كيبان في الاوكار يدير هاد الخدمه هادي راه خدمناهم. دونك ملي غترجع لهاد ليكواسيون هادي في بلاصه هاد الاكس بو اكس غدير كون اكس. سيتادير اش غتولي لك في بلاصه اكس بو اكس دير كون اكس باش تولي عندي. علاش انا كندير هاد الخدمه؟ باش تولي عندي مقاده بحال الشكل هذا. تولي عندي بحال ايزيوال هو اللي فين كنخدموا به. هذا هو المعنى. يعني غتولي اكس او كاري بلس اكس موان 2 ايكال 0. وهنا بطبيعه الحال الاخوان نتوما ما غتعاودوش تحسبوا هاد التروينه كامله حيت هادشي اللي درنا هنا. حيت لاحظ ان هذه شوف لاحظ ان هذه الموليكواسيون هي ليكواسيون غير هنا عندي بتي اكس اكس صغيره وهنا عندي غون اكس اكس كبيره. دونك سيتادير صافي نيشان غون اكس الحلول ديالها هو واحد او الحل الثاني شحال غيكون عندكم هو موان 2. الحل الثاني غيكون هو موان 2 حيت الحلول ديال هذه المعادله لي سوليسيون لقيناهم هما واحد وموان 2. دونك حتى هذه غتكون واحد وموان 2. ولكن هذو الحلول ديال لي سوليسيون ديال غون اكس اكس كبيره
شنو قلنا؟ شنو هي اكس في الاصل؟ وهي الاكسبونسيال اكس، يعني اكس بو اكس ايكال 1 و اكس بو اكس ايكال موان 2. هذه كتكتبوا عندها امبوسيبل. عاد كتكتبوا علاش؟ غتكتب عليه كار ليكس بو اكس توجور بوزيتيف سوبيريور زيرو. ليكسبونسيال توجور بوزيتيف. تعلم هاد القضيه تكون عندك توجور سوبيريور ستريكتومون زيرو، موجب قطعا ما نهضروش عليه، ما يمكنش يساوي نومبر نيجاتيف. دونك بقى لي ليكسبونسيال اكس ايكال بقات لي هذه. باش نجبد اكس غندخل الين هنا وهنا، سيتادير الين اكس بو اكس ايكال الين واحد. فهمتي ليكسبو مع الين غتبقى اكس ايكال الين واحد هو زيرو. صافي دابا الحل هو زيرو. دونك الحل هو زيرو. هذا هو كيستيون دو. واضح يا اخوان؟ الحل هو زيرو. شو دابا الكيستيون اللي موراه؟ شوفوا معايا الكيستيون اللي موراه. دابا شوفوا معايا résoudre dans R l'équation suivante. حل في R المتراجعة التالية. المهم نيش نخدمو عطاونا سيدي x pour x moins 1 facteur de x pour x plus 2 supérieur ou égal à 0. supérieur ou égal à 0 أكبر من أو يساوي الصفر. شي ملي تكون تخدم انيكواسيون فيها الضرب ديال دو ايكواسيون او كار ولا شي حاجه بحال هكا، طابلو تسين الاخوان، طابلو تسين ولا يحل المشكل. صافي طابلو تسين ولا يحل المشكل. وشويه الا خدمتي العقل على شويه غتلاحظ ان هذه هي الاولى اللي كانت عندك ديجا. هي دونك بلا ما تحل ليكواسيون كاع ممكن دير طابلو تسين نيشان. انا نشرتيها غتشوف غير نشر هذه غتخرج فيها جرب. دونك انا شنو غندير؟ شوفوا معايا مزيان. غدير طابلو تسين نيشان، ممكن ديرو نيشان دير اكس هنا مورا الفيني، هنا بليس لانفيني. ليكواسيون الاولى هي اكس بو اكس موان 1، ليكواسيون الثانيه هي اكس بو اكس بليس 2. هنا البرودوي ديالو يعني اكس بو اكس موان 1 فاكتور دو اكس بو اكس بليس 2. شنو الحل ديال اكس بو اكس موان 1؟ هذا هو زيرو. هو لقينا هنا كان عندها حل واحد هو زيرو. الحل ديالها هنا وهنا. اكس بو اكس بليس 2 ما عندهاش حل هاكا، حيت انت اللي بغات تحل ليكواسيون اكس بو اكس بليس 2 ايكال 0 غتحول دو اللي هي اكس بو اكس ايكال موان 2. شنو قلنا عليها؟ امبوسيبل. يعني هاد ليكواسيون الثانيه ما عندهاش حل، ولكن غنعرفوا هاد لو سين ديالها. هذه كي داير لو سين ديالها الاخوان، هاد اكس بو اكس بليس 2 توجور بوزيتيف، غتكون دائما موجبه قطعا ستريكتومون بوزيتيف، حيت ليكسبونسيال ستريكتومون بوزيتيف الا زدت عليه 2 غيبقى بوزيتيف، يعني ما نهضروش عليه. دونك اسيدي شنو غندير دابا؟ بقات لي هاد ليكسبونسيال اكس موان 1 كما قلت لكم في الناسيونال. الا تحطات شي ما تمشي دير لي سين دو لو سين دو موان، غتمشي بجنب الجدول غتقول مثلا étudiant. شوفوا معايا étudiant حطوا في الناسيونال جو لو سين دو اكس بو اكس موان 1 لندرس اشاره اكس بو اكس موان 1. زعما هذه كاين اللي غيمشي يدير لك بليس هنا موان غيقول لو سين دو لو سين دو موان. راه ما كاينش لو سين دو لو سين دو موان في الدرس. الدراري فهمتوا لي مزيان؟ دونك انا باش نعرف هنا راه باين بليس موان. انت لو سين دو لو سين دو موان خدم بها في عقلك كتاكد بها، ولكن الخدمه ديمونستراسيون ديالها غتشد هذه اللي هي اكس بو اكس موان 1 غترجع ليكواسيون سوبيريور ولا زيرو ياك. دونك انا غتحل لي ليكواسيون عادي غدير موان 1 جهه اخرى غتولي اكس بو اكس كبر من ا غتدخل الين هنا وهنا يعني اكس كبر من الين واحد اللي هو زيرو. شوف معايا هنا يعني هذه غتكون بوزيتيف اذا كان اكس كبر من زيرو، اذا كان اكس كبر من زيرو ولا العكس. دابا كندير البرودوي دابا ديال لي سين ديال الاشارات، الموا في البلوس هي موا بلس في البلوس هي بلوس. من بعد ملي كنسالي الطابلو فين كنشوف الرمز اللي عاطيني واش كبر ولا صغر. هذا الرمز هذا عاطيني كبر، دونك كبر. بعد ملي كنسالي الطابلو كنشوف اللعيبه الاخرانيه في المستطيل الاخراني كنبقى نشوف هاد اللعيبات. لا شوف هنا الا كانت كبر عزل البلوس، كانت صغير عزل النمو. هنا بطبيعه الحال عندي كبر يعني غيكون الحل، حيت عندي او ايكال غنزل الزائد اللي ندخلوا فيه الزائد هو هذا، يعني من زيرو فيرمي جوسكا بلوس تنفيذ. وهذا الاخوان هو الحل ديال هادشي. سكريني هذا الشيء اللي بغيت سكريني. دابا غادي نمشيو نشوفوا لا كيسيون اللي مورا اللي بزاف ما خرجوش. نعم انا نشرتها وخرجت لي بحال فوقانيه ودرت لها دلتا وخرج لي نيت لا سوليوشن اللي فيني.
نفس الحلول. زيد شنو درتي؟ شنو درتي؟ ما غيخرج لك نفس الحلول. زيد. خرجت لي اكس بو اكس كتساوي موان جوج، و اكس بو اكس كتساوي واحد، زيد وخديت من ورا. اكس بو اكس موان جوج امبوسيبل، خديت اكس بو اكس كتساوي زيرو، درت الانترفال زيرو بلس لانفيني. لا فهمتك اللي درتي. لا ماشي من منطقي هادشي اللي قلتي، هو راه صحيح فهمتك، ولكن في الطريقه في التخريج ماشي هما. شوفوا معايا واحد القضيه نقولها لك، صنتوا ليا كاملين. شتي هو عطاها لك معمله، راه سهل عليك الامور. شتي هو كون عطاها لك هكا، راك انت كنت خاصك تنشرها كيما درنا البارح. راه وريتكم الطريقه البارح، فدرت لكم لا فورم قانوني، قلت لكم ملي عطاها لك هكا انت نعملها بحال هكا. هو هنا في النورمال راه سهل عليك الامور، انت غير بين ليه الطابلو تسين. ديما بين الطابلو تسين. طابلو تسين الاخوان نوصيكم عليه، طابلو تسين تيكون لوجيك منطقي في الخدمه. يعني انت ديك الخدمه اللي درتي انك درتي هذه امبوسيبل وخديتي هذه، ولكن ضروري خدي لي طابلتي بيني هذه انها بوزيتيف. ماشي قالت امبوسيبل ما عندهاش حل. حنا في هذه الحاله باغي نرسين بيني انها بوزيتيف. فهم ولا لا؟ بيني انها بوزيتيف عاد خدمي. وي فهمتك أستاذ. يلا صافي. طابلو. نعم شكون عنده سؤال؟ الطابلو تسين كنديرو غير ملي كيكون عندنا لي زيكواسيون بلاش. لي زيكواسيون بلاش فوالا، حيت كنلقى الحلول لي زيكواسيون. في ليكواسيون هي فين كندير طابلو تسين. يلا دابا غنمشيو لهاديك لا كيسيون ديال لي سويتش. سكرين وصافي. انا غنمسح دابا. شوفوا معايا كيسيون الرابع. كيسيون الرابع قال لك اسيدي اون كونسيدير لا سوم اس ان تال كو، نعتبر المجموع اس ان تال كو. تبعوا معايا مزيان. كان كو سوا ان ابارتيان دو لونسومبل ان، عطاونا سيدي اس ان ايكال 1 بلس 1 sur e بلس 1 sur e au carré بلس jusqu'à 1 sur e au carré. La question قال لك montrer que quel que soit n appartient de 1، montrer que بين ان Sn هي E moins 1 sur E à la puissance 1 sur E moins 1. وبزاف الناس بزاف الناس غادي يشوفوا هاد لا كيسيون هذاك اللي غيخلعهم، ومع العلم انه ما في والو، ساهل، غير تبع معايا باش تفهم. هاد النوع من الاسئله هادو راه ماشي شي صعاب، اللي خصك تكون فاهم غير واحد الحاجه. يلا تصنتوا لي دابا الاخوان، نشرح شي حوايج وشي تبع معايا مزيان، باش تفهم. دابا هنا ملي كيبان عندكم واحد لاصوم على التشكيل هذا. لاصوم مجموع، بالعربي كنقولوا مجموع. واحد لاصوم دير بالك انت حتى في الكونكور كيتحط شي عليك في الكونكور على الشهاده بعدا تقريبا 80% كله غير لاصوم في الكونكور في 200 داكشي كيتحط شي الاسئله تكون على الجهه. دابا انت فين ما كان عندك واحد لاصوم عرفوا انه سويت متتاليه، عنده علاقه بلي سويت بالمتتاليات. لاصوم عنده علاقه بلي سويت بالمتتاليات. هذاك لاصوم شوفوا تيكون عنده واحد المغزى، واحد النمط كما كنقولوا بالعربيه، واحد النمط غادي به. عرفتم؟ تبع معايا. دابا هنا عطاتك انا 0 1 2 3 4 5 وانا غادي حتى الان. وغنعطيك واحد اخر، غنعطيك واحد بلس مثلا 5 بلس مثلا 25 بلس 125 بلس حنا غادي حتى الان مثلا. هذا سوم، هذا مجموع وهذا مجموع، ولكن كاين واحد الفرق بيناتهم. تصنت لي مزيان وتصنتوا لي باش تفهموا، غير تبعنا نشرح لك. هذاك لاصوم عندك وحده من ثلاثه غيكون. شوف وحده من ثلاثه ما غتكونش شي اي صوم لقيتي انت شفتي في حياتك، غتلقى واحد من ثلاثه. يا غتلقى لاصوم غادي كنزيدوا بشي عدد ولا بشي حاجه كنزيدوا بها، او لا شي حاجه كنضربوا بها، او لا ما كنزيدوا ما كنضربوا. عرفتوا؟ غتكون 2 8 10 7.1 اكسيتيرا. هنا من صفر باش دزت لواحد زدت واحد، من واحد باش زدت لجوج، من جوج باش زدت ثلاثه، من ثلاثه باش زدت ربعه. كتلاحظ ان هاد لاصوم غادي كنزيد بواحد. هات زيرو زيد عليه واحد تعطيك واحد، واحد زيد عليه واحد يعطيك جوج، جوج زيد عليه واحد يعطيك ثلاثه، ثلاثه زيد عليه واحد يعطيك ربعه. يعني هذا لاصوم كنزيدو بواحد. مزيان.
الا كنت الاخوان كتزيد هذه كتكون سويت اريثميتيك متتاليه حسابيه. الغيزون العدد المتتاليه حسابيه سويت اريثميتيك يكون عندها غيزون. الغيزون هو داك العدد اللي كنزيد به. باش كنزيد هنا بواحد، يعني هذه اون سويت اريثميتيك متتاليه حسابيه دو غيزون 1 اساسها هو واحد، حيت انا لاحظت انني كنزيد بواحد. شوف الثاني من واحد باش مشيت لخمسه، نقول كاين اللي غيقول لي غنزيد 4 واخا نتاكد من الاخر، واش 5 اللي زدت عليها 4 خصني 25؟ لا، يعني ديما خداماش. كاين اللي غيقول لي غنضرب في 5، نشوفوا واحد اللي ضربته في 5 شحال تعطيني 5 اللي ضربته في 5 شحال تعطيني 25 اللي ضربته في 5 شحال تعطيني 125 فعلا. يعني باش كنتنقص من حاجه لحاجه كنضرب بخمسه. دونك اللي كنت كنضرب هذه ايتون سويت جيوميتريك متتاليه هندسيه. الغيزون ديالها هو داك لو نومبر اللي كنضرب فيه، الغيزون ديالها هو داك لو نومبر اللي كنضرب فيه. هنا فاش كنضرب بخمسه، واحد ضربته في 5 عطاني 5 ضربته في 5 25. يعني اللي كنت كنزيد، اسمع ركز دابا، الا كنت كنزيد في نومبر راه سويت اريثميتيك، الغيزون ديالها هو داك العدد اللي كنزيد به. الا كنت كنضرب راه سويت جيوميتريك، لو نومبر ديالها هو داك لو نومبر، الغيزون ديالها هو داك النومبر اللي كنضرب فيه. اما الا كان ما عندها تقود 2 8 10 80 مليون ما عندها تقود، هذيك ما كتسماش سويت اصلا، كتسمى سيري. هذيك السيري غتقراوها الباك العام الجاي ان شاء الله اللي تبع المات والفيزيك، راه غيقراو واحد الدرس سميتو لي سيري، لي سيري وراه الباك كتقرا ما عندها تقود. نتوما هذا العام عندكم دو، بحال مثلا نعطيكم مثال اخر تبع معايا. عطاتكم اس ا مثلا، عطاتكم واحد اكس او كاري اكس اس 3، حنا غاديين حتى اكس اس 3 مثلا. هذا راه كيكون بزاف، هذا بحال الانسان راه كتحب هادشي الانسان وراه الباك تكون على الجد. هذا كتيدي واحد لاسون مجموع، ولكن دابا هادشي اللي شرحت اللي تبع معايا غيفهم. هاد لاسون غيكون سويت في الاخر متتاليه ماشي سويت، ولكن سويت جيوميتريك ولا اريثميتيك؟ غيكون هذا جيوميتريك حيت كنضرب في اكس. حتى من واحد نقص الاكس يعني ضرب في اكس. باش غنضرب في اكس باش تعني اكس كاري، الا ضربت اكس كاري في اكس يعني حتى واحد ضرب في اكس يعطيك اكس، اكس ضرب في اكس يعطيك اكس كاري، اكس كاري ضرب في اكس يعطيك اكس وثلاثه وغتبقى غير. يعني الا كنتي كضرب هذه ايتين سويت جيوميتريك متتاليه هندسيه اساسها دو غيزون ديالها هو اكس، هو اللي كنضرب فيه. الغيزون ديالها في هذه الحاله هو اكس. دونك حنا دابا غنمشيو للتمرين ديالنا. انا شرحت لكم الدرس، غنمشيو للتمرين ديالنا تبعوا معايا. عندنا سيدي اس ان هو 1 plus 1 sur e plus 1 sur x au carré plus jusqu'à e à la puissance n. هذه سيدي غتلاحظ انك من واحد فاش انا باينه غتضرب، ما كاين دابا شي عدد غتزيد عليه هذا وعطاك هذا، ما كاينش. ديما فكر في الضرب، نتوما فكروا في الضرب بزاف. هانتوما واحد الا ضربتو في واحد على او عطيني واحد على او، كاين ولا ما كايناش؟ واحد على او الا ضربته في واحد على او ثاني عطيني واحد على او كاري. هنا غتعطيك واحد على او 3 وغنبقاو غادي حتى لواحد على او اس ان. يعني غنقول ان اس ان شوف كيفاش غنخدم. شوفوا est une suite géométrique de raison 1 sur e. علاش raison 1 sur e؟ حيت هو داك العدد هو داك لو نومبر اللي كنضرب فيه. يعني اس ان متتاليه هندسيه اساسها 1 على او. ايوا الخاصيه الاخوان ديال لاسون في الدرس خاصك تكون عارفه ديال لاسون. يلا تبع معايا مزيان. الخاصيه ديال لاسون في الدرس اللي عندي هي 1 ناقص كيو على البوسونس 1 موان بي بلس 1 على 1 موان كيو فوا في بي. هذه الخاصيه ديال الدرس، هذه الخاصيه ديال الدرس اللي عندي في لاسون ديال هذا الشيء خاصك تكون عارفه. شوف شي الخاصيات حنا اللي سويت العاديين غنجيو لهم في المراجعه، ولكن خاصك تشدوا معايا دابا، راجعهم دابا انت بوحدك تنديرهم معانا. الخاصيه ديال لاسون في الدرس هي اس ان غتخدم بها مليون في المية، هي ولا جيو اريثميتيك مليون في المية. 1 ناقص كيو اس ان موان بي بلس 1 على 1 ناقص كيو في. هنا هاد كيو هو الغيزون هو الاساس. هاد كيو هو الغيزون اساس. هاد بي بروميير تيرم الحد الاول ياك، هاد ان ديرنيير تيرم الحد الاخير. يلا شوف معايا دابا اش غندير. غنمشي سيدي الاس ان هاي شنو عندك هنا 1 هاي كيو. هاد كيو هو الغيزون الاساس.
شحال قلنا الغيزون هو داك العدد اللي كنضرب فيه هو واحد على او، ها هي واحد على او على بوسونس ان هو اللي تكون في الاخر كاع، ها هو اللي تكون هنا عندي هو ان نيت يعني غيبقى ان موان بي هو اللي تكون في الاول. شنو هو العدد اللي كيكون في الاول؟ لاحظ الاخوان، لاحظ واحد البلان هنا رد مع البال، راه هاد واحد راه بحال قلت هي واحد او على بوسونس زيرو. يعني شوف الا كان هنا الاس هو جوج لا قبل من الاس هو واحد، راه الحد الاول غيكون او اس زيرو، راه ما بينش كاين ولا ما كايناش، غيكون الاول هو زيرو رد البال هاك جوج قبل منه واحد. ما تقولش لي وراه الحل الاول راه بين لي واحد، لا هذا راه عدد في البسط مزيان حتى. شوف انت في او عندك او كاري او اس واحد راه باين غيكون قبل او زيرو، يعني الفهم بي هو زيرو عاد اللي 11 زائد واحد ها هو عاد واحد، ها هي غنكتبها موان كيو نيت هو الغيزه اللي هو واحد على او. ما تنساوش ثاني مضروبه في في بي. شنو هي في بي؟ في بي خذ هذه الاولى كامله هي في بي هي واحد عندي يعني مضروبه في واحد، فغتولي اس ان هي واحد ناقص واحد على او زيرو غيطير غتبقى ان زائد واحد على واحد المقام من تحت غضرب واحد في او هي او ناقص واحد على او. راه تبع معايا مزيان. شوف ثاني اش غندير، واحد الخاصيه الاخوان تبع معايا، عندكم واحد الخاصيه كتقول الا كان عندي ا على بوسونس ان بلس ان هي ا على بوسونس ان و بي على بوسونس و ا على بوسونس ان، بحال البوسونس كيتفرق كيولي برودو كيولي ضرب. هادشي غنديرو هنا، نديرو هنا هاد واحد على او اس ان زائد واحد. يلا سير معايا غتولي اس ايكالا واحد ناقص واحد على او اس ان واحد على او اس واحد اللي هي واحد على او، هادشي كامل على او ناقص واحد على او. شوفوا معايا دابا الاخوان واحد الخاصيه اخرى، الا عندك ا تبع مزيان، الا عندك ا الكل شوف الرقم الكل على بي على سي في نظركم هادي شحال؟ هادي راه هي ا هو سي على بي، عقلوا عليها مزيان. ها انت شوف ا كتبقى في بلاصتها وهذا المقام كامل كيتقلب. هادشي اللي غندير هنا يعني اس هاد البسط غيبقى بلاصتو يعني واحد ناقص واحد على او اس ان واحد على او، هاد المقام كامل غيطلع غيتقلب يعني غيولي او على او ناقص واحد. شنو غندير دابا؟ غنشرب غتولي اس ان ايكال غتنشر واحد في او في واحد هي او موا ملي غتضرب او في واحد على او غتمشي او مع او غطير غتبقى غير هادي يعني ناقص واحد على او على بوسونس ان على او ناقص واحد، وهذه النتيجه اللي بغاو هادي. ها هي اخوان، واش هاد البلابله اللي كنت داوم فيها من الصباح هاد الهضره اللي قلت كامل فهمتوها ولا لا؟ فهمناها. السيد هذيك كدرتي جبتي البروميير تيرم ما عرفتش كيف السيد كدرتي لها. بي ولا شوف بي هو الصغير انا هو الكبير صافي. والله ها هو نيت مكتوب عندك بي هو الاول غيكون زيرو صافي. واحد هو السيد هو الأول. الاول. لا ماشي واحد، شنو قلت لك انا من قبيله؟ شوف شنو عندك هنا؟ واحد على او شنو الاس ديال او؟ شنو الاس ديال او؟ هنا واحد ايوا قبل منه شنو غيكون؟ راه باين غيكون زيرو، راه عندك او زيرو عا ما بيناش حيت او زيرو راه هي واحد عا ما بيناش بحال السته بالاحمر. فاز سكريني وهادشي الدراري سكريني. مسيو وي باش تعرف انا هذيك السويت بلي عندنا في ماشي بي، حقاش كانت استاذ بي ما غاديش نقدروا نخدموها هاك. فين؟ هنا استاذ كلها كانت بي، حقاش بعض المرات كنا كنخدموها كتكون بي حتى كنرجعوها في. اسمعيني هذيك الفيوئيه ما عندهاش علاقه بالتمرين، هذيك عندها علاقه ولا كانت سويت جيومتريك واريتميتيك في التمرين وعطاها لك حيت ديجا كتكون عندك في هو كيعطيك في راه جيومتريك ولا اريتميتيك. هنا ما بغيتي هذا عارف مزيان نقدر نسميه في بي نسميه يو بي نسميه دبل في بي. في هذه الحاله ما عندهاش علاقه بيو في، راه فهمتك اش توصلي ليه حيت في التمارين كيعطيونا لا سون في يو خصنا نرجعوا في حيت انا عارف في جيومتريك وكتبدا فهمتي. انا عارف كاع قاعده حطيتها ما عندهاش علاقه بدوك التمارين.
يلا السؤال الاخر. نعم دابا اللي ما بانتش ليه فهاديك ديال لاصوم ما بانتش ليه جيومتريك ومشى دار يو ان بلس 1 على يو ان وعطاتو زعما كيو عاد هو استنتج قال بلا جيومتريك صحيح صحيح، ولكن راه صعيب باش تخرجها. ياك يو ان هي واحد على واحد على اس ان ما نداوش لهاد الحالات، الحالات اخرى راه عاد لاصوم باينه، وتا هنا راه غتلقى شويه المشكل. الا شوف الا قدرتي تخرجها انت بطريقتك صحيحه، ولكن سميو تلاحظ الا قدرتي تخرجها بطريقتك وديمونطري عليها صحيحه كاينش مشكل. يلا شوفوا معايا واحد القضيه غندير ليها، غنذكر بها ليميت دو ا على بوسونس ان، نهايه ا اس ان. شوفوا معايا الاخوان، هنا غنذكر شي حوايج في لي سويت دابا بحال كنديروا مراجعه في كلشي. قلنا حنا اللي عقلتو في لي سويت ديما تكون عندي ان طومبيغ بلس لانفيني. قلنا الا كان عندي ا كبر من واحد راه ليميت كون ان طومبيغ بلس لانفيني ديال ا على بوسونس ان كتساوي بلس لانفيني. ولا كان عندي ا محصور ما بين ناقص واحد وواحد راه ليميت كون ان طومبيغ بلس لانفيني ديال ا على بوسونس ان كتساوي زيرو. هاد الشيء هذا الا كانت صغر من ناقص واحد راه ما عندهاش ليميت. بلا ما نديروها تضيع فيها الوقت. هنا غتخدم السؤال الاخر حيت قال لك عطيني الليميت بلس لانفيني ديال الاس ان. هاتو الاخر من التمرين او لدينا ليميت كون ان طومبيغ بلس لانفيني ديال اس ان. اس ان هو النتيجه اللي خرجت ليا. شوف دابا اللي ما عرفتش يديمونطري عليه يخدم على النص الاخر بحال في الامتحان شي سؤال ما عرفتيش ليه خدم بالنص حسب الليميت ديالو. مثلا ماشي تخلي السؤال كامل. شي واحد مثلا ما عرفش يبين ان اس ان هي او ناقص واحد على او اس ان، هذيك ديدوير كو ليميت ايكالا او على او ناقص واحد خدمها. يعني غتكون هي ليميت كون ان طومبيغ بلس لانفيني ديال او موان 1 سور او على بوسونس ان على او موان 1. حنا الاخوان هذا اللي عندي به الغرض انا. هذا غتقول انا ليميت كون ان طومبيغ بلس لانفيني. انا اللي كيلاحظ بين هذه زيرو باش توصل للنتيجه اللي بغاو هما، واخا ما يكونش عارف الدرس غيلاحظها ان واحد على او اس ان راه كتساوي زيرو. علاش كتساوي زيرو؟ كار لان واحد على او محصوره ما بين ناقص واحد وواحد. شوف معايا الدرس ها هو، اذا كان شي عدد محصور ما بين ناقص واحد وواحد ورفعت اس بلس لانفيني غيعطينا زيرو. ها هو واحد على او محصور ما بين غيعطيك 5.0 مثلا شي لعبه. دونك الا رفعت شي اس ان غيعطيك زيرو. دونك هذا كامل مشى زيرو. لا غتبقى لي او على او ناقص واحد. صافي تمام. استاذ ما فهمتش كيفاش ترجع. نعاودوها. دابا فهمتي كيفاش وصلنا لهاد ياك؟ فهمتيها؟ استاذ فهمتها. دابا شوفي معايا مزيان. دابا انتيا شنو هو الفاريابل فين كاين؟ انا فين كاين؟ كاين في هذا في واحد على او اس ان ياك؟ هاد واحد على او تمشي بالكالكول شحال غيعطيك؟ 0 شي عدد. واخا الا يعني 0 شي عدد شوفي معايا محصور ما بين ناقص واحد وواحد ياك؟ اييه. ولكن شي عدد محصور ما بين ناقص واحد ورفعته اس ان شحال غيعطيني؟ زيرو. هادشي اللي درت انا. قلت هاد واحد على او اس ان غيتساوي لها زيرو حيت هاد واحد على او محصور ما بين ناقص واحد وواحد. دونك هذيك مشيت عوضتها زيرو بقات لي او على او ناقص واحد. راه ساهل. صافي شكرا. حيت مثلا هاتي شوفي تصوري مثلا كون كان بلاص واحد على او كون كان بجوج